Bon bonjour، هذه bonjour جديده، هذه اليوم بديتها. Bon شغل نبومبارديكم بصباح الخير، فهمتني؟ شغل نسيو نبعثوا لكم الطاقة الايجابية غير بالتليفون، وحبينا نقول لكم صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وجمعه مباركة وربي يتقبل صلاة الجميع. وحبيت نقول للناس اللي يتبعوني، من فضلكم خلاص ريحوا، ما تبعتوا لي les vidéos، شوفوا واش قالوا علينا، شوفوا واش قلنا عليهم، شوفوا واش قال. C'est bon، شغل انا هضرت في اطار كره القدم وتحبس تما. حنا عباد ولاد فاميليا، ما نتعداوش حدود تاعنا، واللي يحب يغلط معنا نخلوه على ربي سبحانه. ما والله العظيم كاين ربي، رانا مسلمين. اليوم الجمعة ان شاء الله، اليوم الواحد يقرب ربي. وبالمناسبة اليوم الجمعة اللي كيف روحوا سمعوا شوية قران، ديروا شوية قران، البس bien، même ما تكون تصلي، اتوضا ولبس bien واحبط الجامع، تشوف البركه، تشوف المسلمين بيناتنا. الحمد لله، نحمد ربي على هذه النعمه. والله ما باليش، حب يماك، حب خالتك، روح بعت message كش واحد ماكش تهضر معاه، روح ديروا الصلح بيناتكم، تحبوا. او خلا لا لا لا، والله خلاص خلاص، Coupe d'Afrique، c'est bon، ما نسمعطوش. نحبكم يا جدك اي.